نحضر معكم في هذا الفيديو جوج ديال الغريبات. غريبه البهله كما كتباع في المخابز، غادي تجينا مرمله ومشقه، وغادي تجينا شويه مختلفه على العاديه اللي كنحضروها. غادي نخليكم الرابط ديال الغريبه العاديه اللي كتجي حتى هي هشيشه بزاف. هذه كتجي مرمله، كتجي شابره في راسها. هنا غادي نبداو المقادير والطريقه. عندي 250 غرام ديال الزبده بحراره الغرفه. انا عندي ديال البواطه، وزدت لها زلافه ديال السكر او جوج كيسان ديال السكر. وغادي نخدموا ديك الزبده والسكر مزيان، يعني الطريقه المعتاده باش نخدموا البهله. كنخدموا ديك الزبده والسكر مزيان، من بعد غادي نضيفوا الزيت، زلافه ديال الزيت بالتدريج او جوج كيسان القياس ديال العنبه. انا كنخدم بزلافه باش تعطينا كميه كثيره. وهنايا صافي كنخدم داك الزبده مع السكر مع الزيت بالتدريج حتى نحصلوا على واحد الكريمه كما غادي تشوفوا معايا. هاد المرحله مهمه في العمليه ديال البهله او الغريبه. كنخدموا هاد الزبده حتى كتولي لنا بحال شي كريمه. بعد عاد غادي نضيفوا النواشف. هنا عندي زلافه ديال اللوز مطحون بقشورو خضر بلا ما حمصتو، وهنا عندي زلافه ديال الزنجلان ممكن تحمصوه وطحنوه، ممكن ديروه صاين اللي بغيتو، عليكم الاختيار. هنا كنضيفوا كما قلت لكم النواشف. غادي نزيد واحد المعلقه كبيره ديال القرفه، انا كتعجبني القرفه في البهله. وهنايا غادي نكملوا المقادير ان شاء الله. هنايا انا درت الفلان ديال الفلان هكا، كان عندي ديك الرواية، زدت معلقه كبيره تقريبا. ممكن تستغناو عليه ما ديروش، ديروا الفاني ديال التنسيم. هنا غادي نزيد حتى هو الفاني ديال التنسيم. هنايا بغيت نبدل في المقادير ديال البهله، بغيت نشوف النتيجه. صراحه عطاتني النتيجه مزيونه، ولكن كتبقى المقادير ديال البهله التقليديه احسن واحسن. هنايا تجيكم ديك البهله مرمله، حتى هي زوينه، ولكن النتيجه اللي بغاها تكون زعما كتذوب تذوب في الفم. يعني غادي نخليكم الرابط اسفله باش تبعوا معايا المقادير ديال البهله. هنا هذه زوينه اللي كتصبر البهله والمقادير ديالها، وحتى المذاق ديالها كيجي رائع رائع بزاف، وحتى هي كتجي هشيشه ومرمله، ولكن كتبقى النتيجه ديال البهله التقليديه احسن من وجهة النظر ديالي. هنا صافي كما قلت لكم، هنايا زدت واحد السلافه ديال الدقيق اللي ديجا حمرته. هذه هي الاضافه في هذه البهله. وزدتو لك المقادير، وكنبقاو نزيدو الدقيق شويه بشويه حتى ترمل لنا ديك العناصر. ومن بعد نزيدو الخميره ديال الحلويات. غنزيدو 3 ديال المعالق ديال الخميره ديال الحلويات. وغادي نخلطوا هذيك الخميره مع داك العناصر حتى كتطلق لنا ديك الزيوت. غادي نجمعها، نخلطها مزيان، نخدمها مزيان، ونديروها في واحد البلاستيكه ونخليها ترتاح لي وتطلق لي داك الزيوت ديالها. عاد غادي نخدمها، نشكلها في بلاطو وندخلوها الفران يكون ديجا مسخن. نديروها من الفوق حتى كتشقق لنا الطياب العادي ديال البهله، ومن بعد كنهودوها لتحت غير واحد شويه وصافي كنحيدوها. هي دغيا دغيا كتوجد. هي كما كتشوفوها واخا مرمله، يعني كتجمع معكم. هذا هو القوام ديالها. صافي هنا انا غادي نجمعها ونديرها فواحد البلاستيكه ونخليها ترتاح كما قلت لكم. بعد ما ارتاحت لي البهله ديالي صافي غادي نبداو نشكلوها. نديرو كويرات، الكويرات اللي بغيتو الحجم ديالهم. هنا كتعجبني شويه كبيره، وهنا هي كما كتشوفوا. من بعد ما دخلتها الفران يكون ديجا مسخن، خليتها تقاقص من الفوق ومن التحت، هودتها غير شويه، هبطتها شويه. وهذه النتيجه ديالها كتجي مرمله، كتجي لذيذه وكتجي غزاله بزاف. ان شاء الله تجربوا هذه الطريقه الا بغيتوا. وانا غادي نخلي لكم كما قلت لكم الرابط ديال البحله العاديه في صندوق الوصف. هنا غادي ندوزو للمعلقه. هنا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو اللي الحمر داك الصغير البلدي، حمرته في الفران على درجه متوسطه مع التحراك، ومن بعد طحنته مزيان. وهنا زدت له 2 معالق ديال الكاكاو مور، وربعة المعالق ديال السبيتو ديال المربى ديال المشميش، كاس ديال السكر ما عمرش بزاف ديال السكر ثقيل. ومن بعد هنا غادي نجمعوها بالبيض. غادي تجمعي بالبيض، غادي نديرو جوج ونجمعوها. من بعد غادي نزيدو وحده. هنايا يعني انا عارفه المقادير ديالها، يعني
كتخلي 3 ديال البيضات كبارات، ممكن نديرو حتى 4 إلا كانوا عندكم صغار ماشي كبارين بزاف. غادي نخلطو هاد العناصر مزيان حتى يندمج لنا داك البيض مع ديك الكاوكاو والكاكاو ويتجمع لنا هاد الغريبة. غادي نخليوها ندخلوها للثلاجة واحد نص ساعة تشد راسها، بعد غادي نزيدو لها خميرة الحلويات ونفندوها في سكر كلاصي كما غادي تشوفوا معايا في الصورة. هنا بعد ما دخلتها للثلاجة خليتها واحد نص ساعة، هي كما كتشوفوا راه تجمعت لنا هذيك المعلكة تجمع لنا. بعد غادي نزيدو لها جوج خميرة ديال الحلوى ونخلطوها مزيان هكا حتى تندمج لنا ديك الخميرة، ومن بعد غادي ندوزو باش نفندوها في سكر الثقيل. السكر ديال الثقيل ديما كما كنقولوا لكم يعني خصو يكون ممتاز. انا كنشري واحد الباكيه من المرجان هكاك، يعني كنت صورتها لكم. وهنايا كنديروا ديك الحاجه نكوروا ديك الغريبه ديالنا ونديروها في سكر كلاصي، ومن بعد عاد غادي نفندوها باش ما نوسخوش يدينا. هنا ندرو عليها سكر كلاصي مزيان. انا كنهضر بالخفه لانني مزربه الفيديو وجمع جوج فيديوهات لذلك يعذروني. ان شاء الله تتبعوا معايا ويكون الطريقه كلها واضحه. هنا كما كتشوفوا كنفندو ديك الغريبه ديالنا في سكر كلاصي، كنفندوها مزيان وكنضغطوا شويه من يدينا الفوق وكديروها في اللاطه. ضروري تكون مفرشه بابي كويسو باش ما تحرق لكمش الغريبه. وكندخلوها كما كتشوفوا معايا في الصوره، كنزينوها باش ما بغيتو. انا هنا عندي انصاف ديال الكركاع، وعندي هنايا عندي هاد الكرز هكا المعلب، وعندي اللوز. ممكن نديروا اي حاجه، ديروا كاوكاو وتخليوه هكاك اللي بغيتو، يعني المزيان كيبقى اختياري. ندخلوها الفران اللي يكون ديجا مسخن كما قلت لكم، ونقصوا العافيه ونخليهم فوق حتى كيتشقوا لنا. ما كيبلاش 4 دقائق من الفوق و3 دقائق من التحت، كيكون الغريبه ديالنا واجده، كتجي معلكه وكتجي ناجحه كما كتشوفوا معايا، كتجي مشقه وداك السكر كلاصي كيبقى واضح على هاد الغريبه ديالنا. ان شاء الله تبعوا معايا المقادير والطريقه حتى الاخير وجربوهم لانها كتستحق التجربه. ما تنسونيش بالاهتمام ديالكم والبارطاج ديالكم والتعليق ديالكم والتجارب ديالكم ان شاء الله. والى فيديو اخر يكون في المستوى، وما تنسونيش بالتشجيعات ديالكم كما قلت لكم. والى اللقاء.